يا سيدي القاضي، هاد الذئب سرق ليا ساره ديال الفلوس، رزق ولادي مشى. عندك شي شهود السي الخروف ولا شي حد شافو؟ لا يا سيدي القاضي، ولكن قلبي حاس بلي حتاش هو اللي كان حدايا في السوق. هل هذا صحيح يا ذئب؟ كلا يا سيدي، كذوب هاد الشيء، انا ما شفتوش اصلا، هاد الخروف غير كيخرف. لكن لا قصاق. ايوا قولي الخروف، دوك الفلوس واش كانوا في خنيشه؟ نعم يا سيدي القاضي، خنيشه صغيرة ديال الثوب. نعم يا سيدي القاضي، خنيشه صغيرة ديال الثوب. اعطيني ديك الخنيشه نشوفها. سيدي القاضي، هذه هي الخنيشه. حسنا، دعني ارى. انظر كيف سيحكم. عجيب هادشي اللي كنشوف، فعلا عجيب. شنو العجيب يا سيدي القاضي؟ هاد الخنيشه ريحتها كلها مسك طنجاوي حر، فايحه بزاف. مستحيل، هذيك الخنيشه ما فيهاش ريحه المسك نهائيا. وباش عرفتيها ما فيهاش المسك؟ الا اذا كنتي شديتيها بيديك وشميتيها. لن تفلت. اللص دايما كتخونو هضرتو، خدوه للحبس. رد الفلوس للخروف.